بالليل تشتغل إلا الرقاد يميت القلب كثرته فلا يغرنك التسويف والآمل فتعمل أمامك بالليل البهيم وقوم لمن عليه جميع الخلق يتاكل أما علمت أن الله مطالع على العباد يجازهم بما فعلوا إن كنت يا غبي لن تنهاك موعظة لكان دمعك على الخد يا ناطل إن المطيعين خافوا الدلب يلقاهم أبدلوا بصلاة الليل وابتهلوا سجدا يدعون ربهم في جناح الليل وقد أدهم الواجل كن لربك قبل الموت مجتهدا أيا ندامة من قد فاته العمل قم ترى الصبح قد بدت عساكره يعجر الكوكب بالنور الشاعل وانت بغفلة عما يرى الهويك واعلم بنفسك ان العمر مرتحل وانا ولا تضيع صلاة الصبح ويحك لها فإن أهل التقوى طاب الصبح قد واصلوا والظهر والعصر لا تتركهما أبدا مع العشاء لا يلعب بك الكاسل غيري بيت على أموالي يجمع كأنه راكيع فيها إلى صانع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلوا على رسول الله الأموال يجمع كأن
باسم الكريم نبدا باسم الكريم هو العزيز الحكيم الرحمن الرحيم سبحانه مخبته خافيا سبحانه عظيم الجاه الموتى والحياة سبحانه وعلم الأمور أبو الملك المبرور وشافي من هو مدرور ضعف القوية أنا بأمره نتوكل ما يسمى يقبل وقدر بتنزل يا ربي تطبيا تبتني بالبيات على مول الفجات الشافع المخلوقات خاتم الانبياء بعد صلاة نذكر قصة يا من حاضر وقلبي راه مغير راه جوارحي تاهية وقصة يا من من هذا دمي طال على خدي مجرية على حلومي الخطوات قدم طالب البيت والكرمة في المشات ما بقدرت لي الكرمة يا مغرور في حب سيدي منصور وياك الأيام البنك يدور على طول الدنيا الكرمة عيني الخبار نطقي ودوي بشهر واحكي لي ما سر نطقي ودوي لي أقتلوا يا صاحب الوغان وقتلوا يا صاحب الوغان أنا وأنا غدرت فيا ليان يا كل تبحى اسمه من زمان ما يرحل من الدنيا أركو يا صاحب الشعار يا كربي وقهار أبي حكى موت في العمر تموت مني حيا والكرمة مشهورة الله أبنك لينا